صل على محمد وآل محمد. عظم الله أجورنا وأجوركم بذكرى إقبال عاشور عليه السلام، ليالي الحسين عليه السلام. ونحن من مؤسسة الأستاذ وسام الخزعلي والأستاذ حسين الزهيري، إن شاء الله هنا الشاعر الحسيني عباس الموالي. إن شاء الله عباس، تعزية للمؤمنين إن شاء الله. عظم الله أجوركم وأجورنا وجعلنا وإياكم من خدمة خدام الحسين ومن لسان الإمام الحسين سلام الله عليه. رسالة ترجمتها أبو من الإمام الحسين سلام الله عليه، يقول حسين يقول للخادم: خدمنا نخدمه بكثر ما خادم، خدمنا وحق طبرة علي وسطرة خد أمنا نخلي الجنة بس للجعفرية. الله الله الله، والنعم منك، والنعم منك عباس. ان شاء الله انت عباس ان شاء الله مقدم المحرم ان شاء الله، كاتب المن؟ والله اكو اصدارات هواي ان شاء الله. المن يعني مثل يا رواديد؟ رواديدنا مثلا اكو بهن تم تسجيلهن، واكو بهن بعد ما تم تسجيلهن. مثلا هاي واحدة من القصائد اللي هسه ها خير ان شاء الله اعلان عليها. وعندك احمد الشمري، اكو جديد ان شاء الله محمد الحرفي، انت حضرتك ان شاء الله. ربي يحفظك عباس ان شاء الله. هذا يدل انما يدل على كلامك الراقي واسلوبك الخاص ان شاء الله. انا بالنسبة لي اكو يعني ظهور خاص لي بعد ضغوط، قصيدة القائيه انزل بيها ان شاء الله. ان شاء الله عبوس، انت تستاهل كل خير عبوس، انت تستاهل كل خير عبوس حبيبي، والنعم منك. ايوه طبعا ان شاء الله احنا راح نروح للاستوديو، ان شاء الله راح نروح للاستوديو. هنا الاخوة، هذا ان شاء الله الملا حسين الحكام ان شاء الله عنده قصيدة على محرم ان شاء الله. احنا ان شاء الله نشتغل كورسات ان شاء الله. وهذا ابو علاء وحسين الزهيري. ابو علاء السلام عليكم، الله يحفظك ان شاء الله. احنا ان شاء الله هذا القصيدة هاي حسين شو وقت تنزل الورقة؟ شوي نصي الكلام من سيد رفعت الصافي، الحان من حسين الحكام. خير ان شاء الله. ابو علاء السلام عليكم. طبعا هذا ابو علاء ان شاء الله يعني ان شاء الله العشرة الاوائل ضامن لكم مفاجاة ان شاء الله، قصيدة للامام العباس عليه السلام، كلمات الشاعر السيد رفعت الصافي، الحان المبدع ابو علاوي. هاي شوفوه، طبعا انا ابيض منه حكي بيناتنا. ابو علاوي كلمة للجمهور. هو قلبه ابيض، يعني لو وجهه مثل قلبه يطلع يخبط. كلمة للجمهور مو بهاي المناسبة. طبعا احنا نعزيهم وفاه ابو الاحرار الامام الحسين سلام الله عليه، وان شاء الله يسمعونا ونتواصل بخدمة الامام الحسين، كل الخدمة ان شاء الله بخدمة امير المؤمنين وخدمه الامام الحسين وبخدمه الشيعة ومذهب امير المؤمنين، وان شاء الله يسمعون من عندي ومن كل النخبة ومن كل خدمة الحسين فشيء يليق بالامام الحسين ان شاء الله. اللهم ربي يحفظك ان شاء الله. هذا ابو علاء حسين الحكامي ان شاء الله، وهو نذر نفسه لخدمة الامام الحسين. كذلك حسين الزهيري هذا المهندس المبدع، اسال الله ورسوله ان يحفظهم ان شاء الله جميعا. مشكورين لكم، خادمكم الله عادل الساعد.